السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناه مطبخ حلويات جديده. اليوم ان شاء الله جيتكم فيديو جديد مع وصفه جديده. اليوم ان شاء الله غنحضر معكم لاطاخ بالفستق، كتجي زوينه بزاف اللي هو البيستاج. كنتمنى ان الفيديو ينال الاعجاب ديالكم وانني نكون خفيف على قلوبكم، وما تنساوش تشتركوا عندي في القناه باش يوصلكم الجديد ان شاء الله. خليكم مع المقادير وطريقه التحضير. ديالنا غنحتاجو بيضه، كاس ديال السكر، كاس ديال الزيت، نص كاس ديال الحليب، قليل من الملح، عندي ساشيه فاني، ساشيه خميره، وجوج كيسان ديال الدقيق نوعيه جيده. اول حاجه غادي ناخد بيضه كامله، غادي ناخد قليل من الملح، عندي سكر كاس، دابا غادي نخلط العناصر ديالي. اول حاجه غادي نطرب البيض مع السكر مزيان حتى يضاعف لينا الحجم ديالو. ضربت البيض والسكر حتى ضاعف لي الحجم. دابا غادي نزيد الزيت بشويه بشويه وانا كنطرب باش ما ينزلش ليا الخليط اللي طلعت تاع البيض والسكر. غادي نبقى نزيد الزيت شويه بشويه. دابا غادي نضيف الحليب حتى هو شويه بشويه حتى يتخلط ليا المقادير كامل. ودابا غادي ناخد ساشيه ديال الفاني، غادي نضيفها على داك الخليط. غادي ناخد الدقيق
عندي قلنا جوج كيسان ديال الدقيق. غادي نعبر معكم دقيق بالكاس باش تشوفوا شحال القياس اللي درت في هاد لاطارت. وغادي دابا نضرب وغادي نزيد شويه بشويه الدقيق حتى نحصل على الخليط اللي بغيت ديال الكيكه. ما يكونش ثقيل وما يكونش خفيف، يكون القياس ديال الكيك ديالنا. دابا نحيد الباطور، غادي ندير الباطور يدوي وغادي نبدا نخلط مزيان حتى نحصل على الخليط اللي بغيت. شوفوا هذا هو الخليط اللي بغيت ديال الكيكه، يعني حصلت عليه كما كتشوفوا، ما هي خفيفه ما ثقيله. وصلت لي نص كاس ديال الدقيق، وانا ضفت قشور ديال الليمون بالنكهه ديال الكيك. درت قشور ديال الليمون تعطوا واحد اللوغو زوين الكيكه ديالنا، كيجي رائع. غادي نبقى نخلطو. في هذا الاثناء انايا شعل الفران يسخن على 180 درجه، غنخلوها حتى يسخن لينا الفران مزيان، ومن بعد ندخلو الكيكه ديالنا. دهنت المول ديالي، دهنتو بالزيت ورشيتو بقليل من الدقيق. يمكن لكم ديروا الزبده والدقيق، انا درت الزيت باش ما يلصقش ليا الخليط، باش ما تلصقش ليا الكيكه ديالي في المول. هكا غادي نوزع الخليط ديالي في المول بهذه الطريقه باش تجيني مقاده بحال هذا الشكل. ودابا غادي ندخلها للفران حتى طيب ونوريكم كيفاش كتجي. لما الكيكه ديالنا دخلناها الفران، دابا غادي نصاوب كريم ديال بيستاج. غادي نضيف سيتو ديال الحليب، وغادي نضيف كريم باتيسي،
نضيف 2 معالق ديال السكر وغادي نبدا نخلط فيها مزيان. ونديرها فوق النار على عافية مهيلة تنحصلو على كريم تتعقد لينا. ومن بعد غادي نضيف واحد 2 معالق ديال الزبدة وغادي نبدا نحرك مزيان حتى نحصلو على كريمة كما كتشوفوا. بعد ما حيدنا من فوق النار ضفت الزبدة وكريمة سخونة باش تذوب ليا الزبدة وكنحصلو على هاد الكريم بهاد الطريقة بحال هاد الشكل. وغادي نفرغوها في واحد الاناء باش تبرد. ومن بعد غادي نضيفو ليها بيستاج طحنطو طحنطو مزيان حتى ولا ليا بودر. ومن بعد طحنت معاه واحد معلقه ديال الزبده باش يطحن لي مزيان. من بعد راني ضفتو في الكريم ديال الباتيسري ضفت ليها بيستاج مطحون. غادي نبقى نخلط بحال هكا تينسجم لي الكريمه مع البيستاج. ومن بعد نكبو فوق الكيك ديالي كنحصلو على الخليط بحال هكا كما كتشوفوا. وهي الكيكه ديالي خليتها تبردات وغنضيف ليها الكريم ديالنا. غادي نوزعها فوق الكيك ديالي حتى نغطيوها كامله بهذه الطريقه. بعد ما وزعت الكريمه ديالي غادي نستف الكيوي شرائح الكيوي غنستفهم كاملين فوق ديك الكريمه. ودابا بعد ما استفناها دابا غادي ندخلها الثلاجه حتى تبرد شويه وندوزو للطبقه الثالثه. الطبقه الثالثه عندي كاس ديال الليمون وعندي فلون ديال الكراميل.
نضيف 2 معالق ديال السكر وغادي نخلط مزيان وغادي نضيفو فوق النار وغادي نخليه حتى يغلى ليا الخليط مزيان حتى يصبح على شكل بحال شكل ديال المربى. وهانتوما بعد ما حيدتو فوق النار غادي نصفيه مزيان صفيتو. غادي نبدا نغطي به الكيوي من الفوق، غنسبق الجوانب واللول ومن بعد الوسط. هانتوما كما كتشوفوا انا غطيتها كامله وتبقى الثالثه. ودابا عندي طونيك حكيتو وغنديرو فوق منها، غنغطيه كامل بهاد الطريقه. غنحكو حكاكه رقيق غليظه، غنحكو كامل في الجهات جوانب الوسط حتى يتخبى لينا تبقى الثالثه. وهذا هو الشكل النهائي ديال لاطاخت ديالنا ديال البيستاج. كتجي رائعه ولذيذه، مذاق رائع. كنتمنى ان الفيديو يعجبكم، وانا دابا غادي نقطعها معكم باش تشوفوا كيفاش كتجي من الداخل. وهذا هو الشكل النهائي ديال الكيكه ديالنا. هانتوما كيفاش كتجي من الداخل، كتجي زوينه بزاف، كتستحق انكم تجربوها وتردوا عليا الاخبار. كنتمنى الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير، وخليتكم على خير مع فيديو جاي ان شاء الله مع وصفة جديدة. السلام عليكم.